السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد الكهربائي. اليوم شرحنا جديد عن لاحمة ولدن. طبعا هاي النوعية 200 X ZX 7 200، يسمونها ام التسعة. اي هذا السالب، هذا الموجب. طبعا هو كله صيني، هذا موجود بالسوق. هم ناطفة وشعال بيها بنكة. هذا الكيبل مالتها كهرباء عادية، تاخذ تقريبا 4 امبيرات. هذا الموجب، شد هنا الموجب، شلون هذا الموجب تربطه، وهذا السالب تربطه هنا. طبعا جدا سهل. بعد ما تربطهن، عندك هذا السالب تربطه على المكان اللي تلحم بيه، وهذا الموجب تحط الوايرات. ياخذ وايرات ناعمة. سعر الباكيت 5000 دينار عراقي، وسعر الماكينة 100,000 عراقي. 100,000 عراقي، موجودة في كل محافظات العراق، وانا اخذتها من الجملة. جدا يعني ممتازة، بس انا اقول لك لحم بسيط، يعني مو تكثر عليها، وهاي شغلات بسيطة. هسه نشوفكم ان شاء الله مقطع ثاني شلون نلحم بيها. هسه كهرباء موجودة. تحياتي لكم، محمد الكهربائي.